أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حل المشكلات لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مسبب الأسباب لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا مفتح الأبواب لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا شافي الأمراض لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الغني الرحمن لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا قاضي الحاجات لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا شافي المهمات لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا دافع البليات لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الحنان المنان لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا رافع الدرجات لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا قاضي الحاجات لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بسلطان الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا ذا العرش المجيد لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان الحنان. يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم